هي عبد الحليم، 18 عام، من كازا، ولد درب السلطان، ولد دربنا. تحية لولاد بوشنتوف وعوينه قديمه، دراسة زروق. هاي عارف نسيتكم درب السلطان، story عليه فيديو الجاي ولا اللي وراه. نرجعوا لعبد الحليم. انا سمايمر تحولنا لسطات الجحيم فاش كنت صغير. الوالدة استاذه في école privée تماك، so من صغري وانا كنقرا فابور فيها وسط بنادم لاباس عليه وفيه عياقه، وانا مقوده عليا وعمرني بدلت حتى شديت الباك العام اللي فات اللي هو ديال 2020 نيت. تماك مريض تلقى قرايه فابور في école privée وتحول، راه الخير هذا. زيد الاساتذة معروفة عليهم صقرامه شويه. انا الصراحة كيجيوني غير كيبادجيتيو مزيان. ملي كنت صغير كنت créatif، ديما كنرسم وكنكتب الراب ب l'anglais، وليت كنلعب basket-ball pro. راك غتشوف كيفاش في القصه. anyway، نعاود لك كيفاش كنت كنباتلي ال dépression، طلوعات وهبوطات 3 سنين اللي انا متاكد بزاف غيكونوا عاناو بحالي، غير كل وطريقه. نبداو بالعام الاول، غنهضروا على my suffering في هذيك ال période ديال ال lycée. العام الاول في ال lycée، داخل القسم ما كنعرف فيه حتى واحد حيت كاع صحابي تحولوا. المهم حتى واحد في القسم ما حاملني باقي لدابا، ما عرفتش علاش. كانوا كيضحكوا من اللون ديال البشرة ديالي، كيقولوا لي عزي محروق كذا باش يبانوا واعرين. الدراري، عندك شي واحد فيكم هكا؟ انا نقول لكم كيفاش كنشوفها، حيت حنا quand même في المغرب شعب ضحوكي مقود علينا، ما كاين ما يدار، اي حاجة كنردوها fun. الا كنتي تقول لشي واحد شي nickname، عرف بان راه you shouldn't، à part لا خونا هو ما عندوش مشكل وكيبغي تقال ليه بالضحك عادي، حيت راه حتى واحد ما غتبغي تقال ليه بماشي ضحك، نكونوا مفاهمين. مثلا انا ملي كنت صغير كندير نضاضر ولا بدا تسمع عور الحياه، فوق ما كان كيقولها لي شي واحد على حسب ال situation، اما كنضارب معاه اما كنخنزر فيه باش يفهم ما يعاودهاش. mais في نفس الوقت ما بين شي ربعه صحابي عادي، ما كيخليو ما يقولوا لي، العوار العمال المداصص، حتى انا ما كنخلي في دين امهم والو، وضاحكه الدعوة دايزه العشيه. حيت ما بغيتش نجي ندير لك في هذيك oh il faut pas inférioriser les gens vers le corps، non non non. راه حنا في المغرب تبي بنادم ميت نضحكوا به، اش بغيتينا ندير ولا ما ضحكناش؟ اللي دويت معاه كيقمعني، كيضحكوا على حوايجي حيت ما كانوش واعرين، وعندي غير سبادري وحده هي اللي كنلبس ديما، وواحد l'iPhone 4 قديم عطاه ليا غير خالي حيت شافني ما عنديش التليفون. حتى من les profs ما كانش عندهم معايا وديما كيضحكوا فيا بنادم ديال القسم. واحد ال prof كان كيخرجني انا ملي كنا يتصدع في القسم، واخا انا ما داير والو، جالس غير راسي حيت اصلا ما عنديش مع من ندوي. في الدار ديما الصداع ديال خوتي الصغار ووالديا، الزنقة ما كنعرف حتى واحد، وما كاينش حتى فين تخرج، ما كاينش انترنت في الدار، ما كاينش باش تقتل الملل. it was a very hard time for me. دخلت في dépression خايبه، حتى لواحد النهار وانا جالس بوحدي كالعادة في القسم وهي تجي واحد ختنا جديده. انا ديك الساعة ما مسواقش وكلشي كيقول تيتيزا وكذا. جات جلسات حدايا، معنا الوحيد اللي حدايا خاوي. الدراري ما تسرطاتش ليهم، بداو كيحاولوا ينقصوا مني قدامها، كيعايروني ب la couleur ديالي وكيضحكوا زعما. by the way، ديك الوقت كنت درويش وما عنديش مع الصداع and that was a mistake. المهم ما تسوقاتش ليهم وتعارفنا، عطاتني فيسبوك، ومرة مرة لقيت شي ويفي كندوي معاه شويه. كنت الا بغيت ندير شي exposé كنطلب واحد الدري يعطيني الكود ديال الويفي، وكنبقى جالس في الزنقة والبرد كندير عليا شي ميكا على الشتا. anyway، ولينا friends ديال بصح. القضية عندي بدات كتقاد وليت كنحس بال happiness، حيت اصلا عمرني كنت قريب من شي بنت لهاد الدرجه. الدريات راه دوا معلم، راه قال لك اكثر génération dépressée هي هادي، وفي نفس الوقت هي اقل génération having sex. الا وصلت بك تقتل راسك تزوج اخويا يكون خير. كنا كنغنيو بجوج، نجمعو، نضحكو. meanwhile الدراري ديال القسم ما مسروطش ليهم، ما عرفتش علاش. bro كنتفهم الامحان ديالك، ما تكلخش عليا. كيفاش ما عرفت علاش؟ حيت انت هو اخر واحد في الهرم، انت في ديك اللحظة هو what we call bêta، وفي هاد التركيب الحيواني بيتا كاع ما كيكون عنده chance يقيس شي دريه، حيت كيديهم الالفا، والا مشى حتى زعم شي نهار ال alpha male كيخلي ضربوه، حيت ما يقدوش ولا غير ما عطيتيش فرصه، donc كيبغي يوريك بلاصتك ولا يطيح منك بفمو. هاد الشيء علاش ما كتفرج في National Geographic. و by the way، ال principe ديال alpha bêta ما كينطبقش على الانسان بهذه البساطه، mais في environnement حيواني بحال اللي كنتي فيه كيكون اللي تنجي حدا كيقول لي يعني bon كنخرع عليهم بالضحك. واحد النهار بانوا لي بحال صافي بغاوني نولي نعمر معاهم، so جلست معاهم، لعبنا واحد ال game كندوروا فيها القرعه، اللي جات فيه كيقول لنا شي حاجة impossible توقع ويقولها بحال الا déjà طرات. انا ديك الساعة ملي جات فيا قلت لهم راه بستها. غلطتي، بغيتي دير relation مع الدياب بعشيرتك، غتقلب عليك القفه كامله، غاصبر. دازت الايام حتى لواحد النهار جاية عندي ساخطه وكتغوت، انا ما فهمت والو. قالت لي نبعد منها وما نعاودش نهضر معاها. دخلنا للقسم، مشيت جلست قريب منها وهي جلست وسط ديك الرباعه ديال العنيبات وبقاو كيوشوشوا ليها، هي كتخنزر فيا وما كيضحكوا. ها اش قلت لك وناري فاش فكرتيني، هادشي راه اي واحد يكون داز عليه لا مرة لا جوج. وديك الحصة دازت كحلة، فين ما لقات شي فرصة كتعايرني، هل عزيها لمحرتك. انا بقيت غير ساكت وكنشوف ما فاهم والو. صافي من داك النهار ما دويناش ورجعت كيف ما كنت في الاول تاني، رجعت ليامات الوحدة ال dépression. حتى دازت الايام وهي تجي عندي واحد عشيرتها قالت لي راه صوروني فاش قلت لهم راه بستها، وقطعوا الفيديو وراوه ليها داك التوريش. ديك الساعة سخط ديال بصح، until now باقي ما عمرني دويت معاها. ديك الساعة ركزت في ال basket حيت كانوا ديما كيضحكوا عليا حيت ما كنعرفش نلعب، وانا كان عزيز عليا بزاف. بديت كنتيليشارجي les vidéos ديال التعلام، كنشد كره عادية كنفخها مزيان وكنحاول ندريبلي بها وكنحاول نقلد les joueurs وكنفورسي على راسي نتريني اكثر. كنتفكر فاش كانوا كيضحكوا عليا وكنزيد نخدم، حتى طلبت الوالد يشري لي كره ديال ال basket، ترينيت على راسي مزيان حتى تقبلت. تقبلت في واحد الفرقة في المدينة ووليت واحد من les meilleurs فيها. حتى لهنا سالا العام الاول في ال lycée غير بزز. جا الصيف ما كاين ما يدار تاني، مشيت لكازا، قالوا لي راه كاينه شي tournoi ديال ال basket 3 ضد 3، وانا ما عزيز عليا ال sport، مشيت غير نتفرج. حتى صدقت داخل مع واحد الفرقه، حيت خونا اللي معاهم مضروب وخاص الفرقة يكون فيها 4 joueurs باش ما يتقصاوش، دخلوني في بلاصتو غير باش نريح وما نلعبش. واحد الوقيته كان الماتش ساهل، واحد من l'équipe ديالنا توعد في صبعو، so قال لي غير دخل شوية لعب بين ما نرجع. دخلت ولعبت مزيان، من داك النهار وليت ديما كنلعب حتى انا معاهم بحالي بحالهم، وحنا اللي ربحنا ال tournoi. اكبر حاجة فرحاتني هي انني وصلت لواحد ال niveau في basket اللي بنادم من شحال هذا خدام عليه يلاه وصل ليه، واكبر حاجة هي وصلت للجول ديالي هو نولي مقود. ديك الساعة في كازا بان لي التيتيز ديال بصح، ماشي داك الخرا اللي عندنا في سطات. حشومه تقول هاد الهضرة صاحبي، شفت الدريات بنات سطات واعرين، زيد عندكم سناب شات. Come on come on، غنضحك معاكم. السيد كيقول الحق، الشمال primo، كازا والرباط سكيمو، هذا واقع ما تكعيش علينا الله يخليك. انا جايب لك statistiques. دوزت داك الصيف عادي، سافرت مع الدار، وديك الساعة بديت كنشري حوايج شويه. داخل ال sixième في الاول ديال العام حاقد، عمرت شوية مع l'entraînement وحالف الا خليتها فيهم. جا الاول مع بغى يدير لي ديك التصاره ديالو برا ال lycée، ما هزيت حجره عطاتو نيشان الوجه. ها ناري ناري، عبد الحليم خرج عن السيطره. شتي راه الوقت خايبة كتخليك تبيلدي راسك. Bon ما تشيرش بحجره، ما يشوف غير الفاك ديال standard راسو. ومشيت في حالي للدار حيت تفكرت كاع داكشي يدوزو عليا وتعصبت. ما علينا ما بينا، حتى كيجيو ليا البوليس للدار في العشيه، داوني معاهم، انا ما فاهم والو، حتى كنلقاه قدامي وملوي فاصمه على وجهه. ديكلارا بيا عند البوليس حيت حليتو من وجهه سبعة ديال الغرزات بحجره. خالي بوليسي تماك فسر عليا، والدينا كيعرفوا بعضياتهم حيت الباروج صدق déjà قاري عند الوالده. صافي سمحوا لي ومشيت في حالي. خونا تحول للمدرسة ومبقاش دوا معايا، حتى واحد ما بقى قاد يدوي معايا. واحد النهار داونا ال UIR، Université Internationale de Rabat، تيتيز مشتت، كلشي فرحان، الدريات هما بكرهم كيجيو يدويو معايا، كيضحكوا معايا، زاهيه انستغرامات ونوامر، بنادم ظريف. كاع ديك العياقه اللي كانت في دوك اللي معانا تحدات لهم ولبدوا، داروا لنا des matchs ديال ال basket. المهم داز واحد من les jours المقودين اللي قلال في حياتي. رجعت فرحان للدار، surtout وانا كنعرف بنادم جديد في شكال. At that point كنت خدام على basketball career ديالي، ما سوقيش بنادم وداز داك العام عادي، واخا مرة مرة كترجع لي ديك ال dépression بلي ما عنديش friends. غير بغيت نقول لك هادشي كامل باش تفهم اللي جاي في العام الجاي. ايوا يا سيدي، الصيف عاوتاني مشيت ندير ال tournoi ديالي في كازا، لاعب مزيان وكلشي حتى ال finale وانا نتضرب في ركبتي، حيت جامبت بواحد الطريقة مونغوليه تلوات لي ركبتي شوية ما قطع العصبه. واخا هكاك ربحنا ال finals عامين متابعه، back to back champs. انا حبس عليا الطبيب نلعب basket ولا نتريني، so الحاجة الوحيدة اللي كانت معمره ليا وقتي مشات. رجعنا تاني لل dépression، لا صحاب لا حنين لا رحيم، غير الدار. طلبت الوالد دار لنا الويفي، بقيت كنرسم كيف العادة وما سافرناش داك العام. ايوا يا حميد بدا الباك، تعاشرت مع واحد خونا مفركال حتى العطلة الاولى جاتنا عراسيه في كازا عند وحدين من عائلة لاباس عليهم في كاليفورنيا. كيجيو الوالد، بنتهم الكبيرة مزوجه، دارهم كبيره، so عرضوا علينا نجلسوا عندهم هذيك العطلة ديال 15 يوم كاملة اللي كان فيها العرس. عندهم ثلاثة ديال البنات، وحده هي مولات العرس، وحده عندها 26 عام، والاخرى عندها 18، بقات لها 4 mois دير 19 عام، سميتها مروه. انا ديك الساعة باقا ليا شهر وندير 17، قلت بلا ما نحاول. المهم كانوا ظريفين كاملين وتيتيزات يا خويا مزيانات، زعما اللي ما مزوجينش. انا ما كنتش كندوي معاهم كاع. واحد النهار كانوا الدار خرجوا وبقاو غير هما وماماهم وباباهم وانا في الدار. جات عندهم واحد صاحبة مروه beau gosse عليهم كاملين كاع. هذه الصراحة دوخاتني، niveau هارب بزاف وغير بنت 2003 من الفوق. الدري اللي كيقول هاد الهضرة هو اصلا قصير، donc ارتاحوا من حقه. الدريات بغاو يخرجوا، تقول لهم ماماهم يديوني معاهم، بغات تبقى مع الحاج، راك فاهم. انا ديك الساعة حسيت براسي بحال شي ولد صغير، ولكن قلت ما كاين ما يدار، نمشي هانيه. الطريق كاملة وانا ساكت حتى رجعنا للدار، ما دويتش كاع من غير فاش كومونديت قهوة كحلة صافي. بقيت ديما كنخرج معاهم، هما كيحاولوا يدويو معايا، surtout مروه هي بدات كتعجبني وبديت كنقول لها شي pick up line مرة مرة وكتضحك، حتى هي بعض المرات كتعنب عليا. حتى لواحد النهار قالت لي كتعجبني، صاحبنا، وكانت هذيك اول مرة نتصاحب انا، اما هي expérience. وصل نهار العرس، خرجنا بالطوموبيل بالليل، بقينا كندورو، دوزنا هذيك الايامات. زيد هي اللي كتخلص كلشي. رجعت انا في حالي للسطات، وبقات كل جمعه في العشية كتجي عندي بالطوموبيل وكنمشيو لكازا ندوزو ال week-end كامل. كنبات عندهم في الدار حتى لحد وكنجي. ما عرفت واش العائلة كانوا عايقين بينا ولا كيسحابونا زعما غير معاشرين. راه باينة القضية في الشاشيه، كيسطاوني دوك بنادم اللي كيسحاب لهم الناس كبار مطنقين، ترى عارفين اللي انت ما عارفش. حتى لواحد النهار قالت لك باغا تمشي تقرا في فرنسا في واحد ال programme d'échange de culture. ايوا مشات في جونفي 2020 وما قطعناش la relation، بقينا كل نهار كنديرو appel في الليل. الوقيته اللي كانت غادا ترجع فيها كانت كورونا، so ما قدراتش تجي في مارس. دازت الايام وبقات سيمانه للباك وانا ما موجد والو، طفيت التليفون وحيدت كلشي. هي كيسحاب ليها قلبت عليها، وانا كيسحاب ليا بلي في راسها راه عندي les examens. ديك الوقت كنت كندوي مع صاحبتها حتى هي مرة مرة كنسول فيها. ملي سالا الامتحان مشيت عيطت لمروه وجاتني في شكل، سولتني علاش غبرت، قلت لها راه مع الباك، قالت لي ما كانتش عارفه حيت كانت في فرنسا. المهم مشيت وانا نسول صاحبتي وتقول لي راه ولات مع شي واحد، تخربقت. عيطت لها. لها باش نشوف واش بصح، confirmات yes، وراها ندمانه، كان كيصحاب لها قلبت عليها، وبقات كتقول لي sorry وكتبكي. انا بقيت ساكت وكنسمع حتى سالت وانا نقطع عليها وبلوكيتها، حيت حطيت قيمتي ونفسي هي الاولى. طحت في dépression اخرى، ما كاين ما يدار، وباقي كندير الترويض على ركبتي، سو اي كانت ورك اوت. بقيت عاطيها اليوتيوب وكنتعلم new stuff. ديك الساعة كنت déjà كنتفرج فيك شويه. réalisيت ان في الحياة ما محتاج لحتى حد باش ت succéder، محتاج غير راسي. خدمت على راسي و started thinking differently. رجعت كندوي مع صاحبي اللي 6 years ما شفتو حيت تحول لكازا وما بقيتش تلاقيت معاه. عاوني بزاف ديك la période حتى بدلت la mentalité ديالي وما بقيتش كنتسوق للماضي. وحتى stories ديالك علموني بهاد الحوايج كيبقاو غير expérience وصافي، ودابا وليت طياح ديال التيتيز. Anyway، ال beau gosse كبير ديالنا، هذه كانت my story. واخا كانت طويلة حاولت نعطيك ال détails وخذ اللي بغيتي. كنت مردد باش نصيفطها ولكن fuck it، why not؟ DMيني when you read this في انستغرام باش نصيفط لك les dessins ديالي تشوفهم وكذا. راه déjà صيفط ليه message وشفت les dessins ديالو، والله الا تبارك الله عليه. وشنو كنستافدوا من هذه القصه؟ هو اولا ما تثقش في بنادم اللي عارفه ما مزيانش، وما تحاولش تقرب منه باش تربحو. علاش؟ حيت دين مو ما مزيانش. بحال ال plan اللي طرالي في العام الاول، راه داروا عليه عاوتاني. شوفوا بنادم شحال مقود عليه، انا راه ورا الباك، بنادم بعقلو وباقي طاري ليا بحال هاد البلانات. علاش؟ حيت كنهضر معاك كلشي عادي، ما مسوقش، كنضحك، كنخرج اللي جاتني. وشي low lives يديروا اللي في جهدهم باش زعما يتقربوا من شي دريه ولا شي خريه. نعل نبكم، عمركم ما غطفروه، خانس تاع بوك. Mais شوف، لا عارف راسك انسان مزيان، كاملين يمشيو يتقودوا. داك الشيء اللي دار beau gosse ديالنا، وشوف راه ولا انسان حسن، expérience حاجات جداد. ديما ما تخافوش تخرجوا من ال comfort zone، وإلا جاتك dépression راه كلشي ليها، غير سير دير شي حاجة تحسن من راسك، غيكون غير الخير، وغتطلع من المستوى ديالك اللي غيخولك تلاقى مع ناس في داك ال niveau تاني، وهي غاده حتى توصل للسما ونجي نفرع امك. ما تنساوش دوك البوطونات، ما تنساوش تعاونوا ال chaîne ب share. كنبغيك سي الزين.